مش هتصدق مش هتصدق ان البرفان اللي بتشتريه من بره ب 500 جنيه وب 1000 جنيه ممكن تشتريه من المكان دون. ازازه البرفان ممكن تعمل لها 120 جنيه. 120 جنيه بس ازازه البرفان زي ما انتم شايفين في المكان دون. المكان ده يا جماعه مش بعيد، المكان دون مش بعيد. اجمل الازايز اهي زي ما انتم شايفين. ازازه البرفان دي ممكن تشتريها منها ب 1000 جنيه. بره والله العظيم ثلاثه ممكن تشتريها ب 1000 جنيه. المكان ده يا جماعه في رمسيس، في رمسيس يعني وسط البلد. الازازه دي ممكن هتتكلف عليها لو انتوا جيتوا عملتوها، يعني ممكن تتكلف عليها 100 جنيه او 120 جنيه. بره ممكن تشتريها ب 1000 جنيه. وزي ما انتم شايفين الناس بتخش تشتري اهي. انا مش بعمل اعلان للمحل والله، انا بحب ادلكم على حاجات الخير، لان الحاجات دي ما تتصدقش والله. زي ما انتم شايفين اهي الحاجات جميله واشكال جميله ورائعه. ممكن